الرزق المضمونة في القرآن 6. الأول التقوى، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. الثاني التوكل، ومن يتوكل على الله فهو حسبه، وجاء في الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لرزقكم كما يرزق الطير تغدو خماصا وتروح بطانا. الثالث الصلاة، وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى. الرابع الاستغفار، قال ربي جل في علاه: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. الخامس الإنفاق، وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه، وفي الحديث القدسي: أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. أما السبب السادس وهو بذل الأسباب، قال الله سبحانه لمريم عليها السلام: وهزي إليك بجذع النخلة. فمن جمع هذه الأسباب رزقه الله من حيث لا يحتسب. فنسأل الله أن يرزقنا وإياكم من واسع فضله، وأن يعيننا على إنفاقه فيما يرضيه،